Bonjour les chéris, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم غادي نتلاقاو فيديو جديدة اللي غادي نقترح عليكم فيها واحد الوصفة بلي زوبرجين اي لي بوم دو تير كتجي لذيذة بزاف وبيان سور سهلة في التحضير وكتستحق التجربة. بالنسبة لي زانغريديون هنايا كيف ما كتشوفوا ماشي شي حاجة كتيرة. اول مكون رئيسي هو بطاطا، عندي 4 ديال لي بوم دو تير موين. ابخي خديت جوج ديال لي طوماط صغار، واحد النجاله كبيره. بالنسبه للعطريه عندي معلقه صغيره مع مرقه الملحه، راس المعلقه ديال الزعفران، نص معلقه ديال الابزار، تقريبا نص معلقه ديال الثوم بودغ. الا ما متوفرش عندكم تقدروا ديروا راس ديال الثومه تحكوه. عندي شويه الزعتر وشويه قزبر ومعدنوس. ابري بور لي صوص غادي نحتاج اون صوص بيشاميل باش غادي نديكوري بها من الفوق. اي بالنسبه للناس اللي شويه هكا مزروبين ما فيهمش اللي يحضر لاصوص طوماط، يقدروا يستعملوا لاصوص طوماط اللي كتجي واجده ويخدموها بنفس الطريقه، يزيدوا عليها نفس العطريه ويشحروها مع بعضها. دابا غادي ندوزو لا بروميير ايتاب اللي هي لي بوم دو تير. كناخذ اون كاسرول كندير فيها الماء يغلي، كناخذ لي بوم دو تير كنقيهم، ابري كنقطعهم طريفات صغار وكنديرهم في الماء يتسلقوا افيك اون بانسي دو سيل. ودابا غادي ندوزو باش نوجدو لاصوص طوماط. كاين اللي كياخد اون طوماط هكا بالقشور ديالها كيقطع على جوج كيحكها في هاد الحكاكه العاديه. انا جو بريفير انني نقي لي طوماط ديالي حيد لهم جلده، ابري جو لي ديكوب وكنطحنهم في الميكسور. هكا كتجيني صراحه بلو فاسيل اي بلو رابيد. ابري ما وجدت لاصوص طوماط ديالي كندير اون بويل كتسخن، كنزيد فيها ان بو دويل دوليف، اي ابري كنزيد لي طوماط والعطريه اللي كنا شفنا في لي زانغريديون كنزيدهم كاملين، كنخليهم كيتشحروا تقريبا 10 دقائق. ابري جو باس على ليتاب دي زوبرجين، كناخذهم كنحاول نزول لهم ديك لابارتي الفوقانيه اي جو في لي ديكوبي سو فورم دو ترانش. نحاول نديرهم شويه رقاق ويكونوا قد بعضهم. اي فاش كنقطعوها كامله كناخذوا دوك لي ترانش كنديروا لهم ان بو دو سيل، وكنكون ديجا وجدت اون بويل فيها الزيت سخنات كنقليهم. اي فوالا دابا عندي كلشي واجد باش نقدر نعدل الكراطه. لي باتات فاش تسلقوا زدت عليهم اون بانسي ديال الابزار وشويه ديال القزبر ومعدنوس. لاصوص طوماط هي واجده. لي طرونش دي زوبرجين فاش كنقليهم كنحاول انني نشفهم مزيان من الزيت. اي اون بورسيون دو فرomage هذه كتبقى اختياريه، انا كنزيدها في لي باتات كنمعكها معاهم كتعطي صراحه ان غو زوين. اي فوالا من بعد ما معكت البطاطا كامله ولات لي اون بات، كناخذ ان مول اللي كندير فيه لاصوص طوماط، كندير غير لا موitié وكنخلي لو ريست. j'essaie de l'étaler في le fond ديال لو مول. après غادي ناخذ لي طرونش دي زوبرجين وغادي نبقى ندير فيهم اون بورسيون ديال لي باتات وكنلويهم. هانتوما غادي تشوفوا معايا الطريقه سي تري فاسيل. فوالا سي تري فاسيل. فاش كنكملهم كاملين كيعمر لي المول هكا، كناخذ لو ريست دو لاصوص طوماط اللي كان بقى لي وكنديرو من الفوق. ابري كنزيد عليه لاصوص بيشاميل اي لو فرomage.
فوالا لي شيري، من بعد ما خليت لو غراتان ديالي كيطيب تقريبا 20 مينوت، هذا هو لو ريزولتا فينال ديالو. صراحه كيجي لذيذ اي كوم فو لافي رماركي سي تري فاسيل. اذا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش تخليو لي جيم وديروا ابوني في لاشين ديالي باش هكا دائما يوصلكم جديد. اي ا تري بيانتو.